طبعا ان شاء الله. هنغني ايه بقى؟ على فكره احنا برضه لسه ما زلنا في المسابقه. شوف بقى كده هترد ايه على عبير. نبدا غنى. يلا حبك هو نفسه حب أمي، يلي ليكي في أكتر من اللي ليا، يلي مهما بعدت عني جوا دمي، يلي حبك عندي حاجة مش عادية. كل شارع من شوارعك في حكاية عن صحابي وعن حاجة حصلت معايا. ناس كتير قالولي غني غنوة ليها، بس مهما كان غنايا مش كفاية، رغم أي محنة صعبة عشت فيها. بكرة قادرين نبني فيكي ألف قصر، ياللي بتقولوا إنها راحت عليها. اسألوا كتاب التاريخ مين هي مصر. مصر ام الدنيا طبعا. صوتين حلوين.